عصبان الغنية ولا العصبان الكذاب، يعيطوا له عصبان الكذاب على خاطر الدوزين ديالو يجي كيما العصبان. طبق تقليدي جزائري عريق، بلي كاين بزاف منكم ما يعرفوش. ارواحوا مع بعض نحضروه. اول حاجة هي نحضروا الدرسه. نجيبوا المهراز، نحطوا الثوم، الملح، فلفل عكري، فلفل كحل، كروية، فلفل دريس، اختياري اللي يحبوا الحار. ندرسوهم مليح. نجيبوا الطنجره ولا طاجين فخار، نحطوا الزيت، السمن، ونحطوا الدرسه ونخلوها شوية هكا تتقلى، نزيدوا لها شوية ما باش ما تتحرقش. Les boulettes تاعنا نحن نخدموا بالارز نص طياب، حميصه طيبة، la viande hachée، حشيش مقطفه، زوج مغارف من الدرسه. Les épices هما نفسهم اللي درناه في الدرسه. ونطمو بالبياض، نطمو بياض البيض حتى يتشكلوا لنا des boules. وبعد هادو les boules نحطوهم يتقلاو شوية مع الدرسه، ونزيدو نحطو القرعة ونحطو الجلبانه ونمرقوا بشوية ماء ونخلوهم كامل يطيبوا، ما يطولوش ويطيبوا. تقدموه وبصحتكم.